بسم الله الرحمن الرحيم. وبالسند المتصل قال الإمام الهمام محمد بن إسماعيل البخاري: حدثني عبد الله بن محمد قال حدثنا وهب قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق: كنت إلى جنب زيد بن أرقم فقيل له: كم غزا النبي صلى الله عليه وسلم من غزوة؟ قال: 19. قيل: كم غزوت أنت معه؟ قال: 17. قلت: فأيهم كانت أول؟ قال: العشيرة أو العسيرة. فذكرت لقتادة فقال: العشيرة. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نمر لحديث سند أغادج لمحسن سابو مولانا أنور ساب ده أو أغا إجازة مرة طرفهم توسط حاصل ده. الله تعالى دي لها